إلى عصابات الأسد والشبيحة لدهرهم بكلمة الله أكبر. الله أكبر. لله. الله أكبر والعزة لله. اقتحام حاجز البرهانية. إحدى دبابات النظام تقصف على المدنيين. عليكم بالملايين. الله أكبر والعزة لله. بمدفع البي 10. الله أكبر. الله أكبر. وين دبابة؟ هاي دشم هاي. يلا اضربوا. يا احمد ما من هون نواف، ما من هون يا احمد. يا اخي شو استفدت؟ يلا يا بحر جتك. الله اكبر. غطي غطي غطي. الله اكبر. يا بحر شيلوا شيلوا اخوي، شيلوا شيلوا. بحر يا بحر، بحر يا بحر. اصحاب اسحبوا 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 اسحبوا. صاب هذا شباب. غطي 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 يا غطي. يا لا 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 ما في شيء. كتيبة الفاروق تقوم بقصف دبابات النظام. الله أكبر، الله أكبر، لقد فجرت الدبابة. الله أكبر، فجرت. يا قدرة الله، الله أكبر، يا قدرة الله، الله أكبر، لك الله أكبر يا شباب. الله مع المظلوم. لك فجرت. الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. اطلع عليك الأمان، اطلع. عليك الأمان، اطلع يا شباب، اطلعوا. دبابتين وبي ام بي تحترقان. كتائب الفاروق. الله أكبر. طفوها طفوها طفوها. كتائب الفاروق السيطرة على دبابات، يعني الله أكبر. حسان، حسان، الله أكبر، الله أكبر. اكبر يا ابو احمد، الله اكبر. يلا علي علي. الله اكبر، الله ناصر المسلمين، ان تنصروا الله ينصركم. عاشت سوريا حرة أبية. الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر، لك الله اكبر، الله اكبر، الله تعالى. الله اكبر، وما النصر ابو محمد بتدمير ثلاث اليات واليه ثقيله. الله اكبر، هذا هو العاصي.